عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية. ونحن في كتاب المحمديون بين إهلاك قائم وإهلاك قادم. ويعني في هذا الكتاب رجعنا إلى إلى البحث في بطون الكتب لكي نؤكد إعجاز القرآن التاريخي. يعني قلنا كثيرا أن القصص القرآني فيه الماضي الذي يتحدث عن قصص الأنبياء والأمم السابقة، وفيه الحاضر الذي كان يواكب الأحداث في عهد النبي محمد عليه السلام، ثم فيه إخبار عن المستقبل منه ما حدث في عهد النبي، يعني ألف لام ميم غلبة الروم في الأرض، ومنه يعني ما حدث حتى في موضوع الصحابة الذين مرضوا على النفاق وربنا قال سنعذبهم مرتين وحدث هذا، ومنه يعني ما نسميه بقواعد الإهلاك. يعني هناك إهلاك كامل تام بالتدمير الكامل للمجتمع، وهناك إهلاك أخبر الله جل وعلا عنه بأنه إهلاك جزئي، وهذا الإهلاك الجزئي يعني هو موضوعنا اليوم. نذكر بأنه في الإهلاك العام قال سبحانه وتعالى: وكم هلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. الآية 17. كم هلكنا من القرون من بعد نوح، يعني من بعد نوح لغاية لما انتهى الإهلاك العام. وربنا سبحانه وتعالى يعني أوجز تاريخ الأنبياء في آيات من سورة إبراهيم، أقوال قالها الأنبياء والرسل وقالها خصومهم من الذين كفروا في كل زمان ومكان. وقال الذين كفروا لرسلهم: لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا. فأوحى إليهم، يعني إلى الرسل، فأوحى إليهم ربهم: لنهلكن الظالمين ولا نسكننكم الأرض من بعدهم. فالإهلاك هنا كان إهلاك عام للظالمين للأمم السابقة، وربنا سبحانه وتعالى بينجي المؤمنين ويسكنون الأرض من بعد. ده الإهلاك العام. ربنا سبحانه وتعالى قال: فكان من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد. وقال سبحانه وتعالى: وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا. القرى أهلكوا كلهم. وقال سبحانه وتعالى في سورة القصص الآية 58: وكم هلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا. القصص 58. وربنا سبحانه وتعالى قال في سورة مريم 74: وكما أهلكنا قبلهم من القرون هم أحسن أثاثا ورئيا. يعني القرون التي كانت من قبل يعني مكة، قريش، كانوا أحسن أثاثا ورئيا ومنظرا. ربنا سبحانه وتعالى أهلكهم. وقال سبحانه وتعالى في نفس السورة، سورة مريم الآية 98: وكما أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. يعني انت عندك فكرة، يعني هل انت تحس حاجة من قوم نوح أو قوم عاد أو قوم كذا أو قوم فرعون؟ هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟ حقيقة الأمر أن الإهلاك العام انتهى بإغراق فرعون وقومه. وربنا سبحانه وتعالى قال: ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر الناس. فالقرون الأولى يعني من نوح لغاية فرعون. وجاء الكتاب الذي نزل على موسى وعلى هارون، ده بداية لشيء جديد اللي هو الإهلاك الجزئي، مش يعني إهلاك كل الناس، لا، ده إهلاك بعض الناس في بعض المجتمع إلى آخره. وده اللي ربنا سبحانه وتعالى وضع له قاعدة بعنوان في الآية 58 سورة الإسراء: وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا كان ذلك في الكتاب مسطورا.
يعني ده شيء مقرر ومؤكد. مهلكوها أو قبل يوم القيامة أو معذبوها. فهنا بقى الإهلاك الجزئي مرتبط بالتعذيب. وده يعني حدث في بني إسرائيل في القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا وهم لا يثبتون لا تأتيهم. وربنا سبحانه كان يبتليهم بهذا، وابتدوا بقى يعدون في السبت، يعتدون في السبت في حرمة السبت. واللي يهمنا إن في ناس وعظوا وقال لهم لا ما يصحش، وناس يعني قالوا لا، وإذ قالت أمة منهم لما تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا. قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون. من الراس 165 من سورة الأعراف. إذا هنا إهلاك بالعذاب، ونزل على مين؟ على أولئك الذين يعتدون في السبت، والذين كانوا ينهون عن هذا الله سبحانه وتعالى أنجاهم. وربنا سبحانه وتعالى قال يعني لأمة القرآن، يعني قال للناس في عهد النبي، وهو طبعا وهي ينطبق على من سيأتي بعد، قال قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون؟ الآية 7 من سورة الأنعام. قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون؟ الآية واضحة جدا. يعني هنا بقى إهلاك بالعذاب، وهذا العذاب إذا كان سيأتي بغتة أو سيأتي جهرة سيهلك القوم الظالمين فقط، أو يعني الذين يتسببون. يعني واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. يعني في بعض الأحيان بقى الظالمين والذين يعاونونهم، لأن الذي يظاهر الظالمين يعني يلقى مصيرهم. ايه بقى يعني ايه السبب في يعني خلاص ان ما عادش فيه اهلاك عام؟ الإهلاك العام كان يحدث لأن أقلية مؤمنة ضعيفة وتواجه أغلبية متحكمة مسيطرة ظالمة، فالناس الغلابة دول يعني لا يستطيعون الدفاع عن أنفسهم، لذا لا بد لهم من يعني إهلاك، لابد من إهلاك عام يأتي، لابد من تدخل إلهي يأتي لإهلاك أولئك الجبابرة القوم الظالم. ده حدث في قوم نوح لغاية فرعون يعني قوم فرعون يا قوم موسى قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا. يعني كانوا يعني تسلط عليهم فرعون يقتل أبنائهم ويستحيي نساءهم إلى آخره، وقالوا كده أن فوقهم قاهرون، يعني أن هم قاهرون كذا. فكان لابد سبحانه وتعالى يتدخل بإغراق قوم فرعون، لأن بنو إسرائيل في ذلك الوقت كانوا ضعافا جدا. بعد كده بقى فرض القتال، يعني ما عادش بقى ان انتوا لكم حجه دلوقتي ان انتوا بقى تدافعوا، لابد ان تدافعوا عن انفسكم. ففرض القتال للدفاع، ومعنى هذا بقى ان ما عادش في اهلاك عام لكل القريه الظالمه، لا. وربنا سبحانه وتعالى يعني اول فرض القتال لما جاء الامر ادخلوا الارض المقدسه التي كتب الله لكم، وهذا ما قاله موسى لقومه. فطبعا كلهم تكاسلوا لأنهم يعني اعتادوا أن يأتي لهم العون من الله سبحانه وتعالى في كل شيء. فيعني قالوا يعني اذهب أنت ربك فقاتلا إنها هنا قاعدون. فربنا سبحانه وتعالى يعني عاقبهم بأن جعل يتيهون في الأرض 40 عاما. بعد كده بقى تعرضوا إلى هجوم، وطلبوا أنفسهم بقى من نبي بعد موسى. يعني ألم تر الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم أن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا.
يعني تعرضوا لهجوم ولطرد من ديارهم وأبنائهم. فربنا سبحانه وتعالى هم عليهم القتال، هم ذاتهم بقى اللي طلبوا هذا القتال، وربنا يقول فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين، آية 246 من سورة البقرة. نفس الحكاية ربنا سبحانه وتعالى يعني قال في عن حقيقة مجهولة من تاريخ المسيح عليه السلام أنه برضو دخل في قتال، وده في الآية 14 من سورة الصف: يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. هنا بقى إشارة إلى معركة حدثت. طبعا هذا لم يأتي في التاريخ المعروف المكتوب فيما بعد عن المسيح عليه السلام. اللي يهمنا أن فرض القتال كان يعني جاء في التوراة وفي الإنجيل وفي القرآن. فرض القتال الدفاعي قال سبحانه وتعالى إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. الآية 111 من سورة التوبة. بالتالي لما يفرض القتال يبقى معنى هذا بقى انت تقدر تدافع وتقدر يعني تتدخل بنفسك. من الله سبحانه وتعالى بقى يعني الهلاك العام لم يعد واردا في هذه الحالة. ده حقيقة الأمر بقى إن الموضوع اختلف تماما. اللي موجود دلوقتي باسم الجهاد الإسلامي هو جهاد في سبيل الشيطان للوصول إلى السلطة، في تفجير الناس، في قتل المدنيين، في حاكم مستبد يرفع حربا على آخرين، يعني كما قال سبحانه وتعالى ويذوق بعضكم بأس بعض، يلبسكم شيئا ويذيق بعضكم بأس بعض. فإذا نظرت إلى ما يحدث الآن يعني وجدت أمرا عجبا، يعني بعد 40 سنة من الدعوة إلى الإصلاح لا يزال الأمر كما هو، وتعجبون من سقم صحتي هي العجب. أهلا وسهلا بكم أحبتي برنامجكم منصة القرآن في قناة أهل القرآن في موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.